السوشيل اللي كنا مستنيينه. كنت طالب ماوس وكيبورد وسماعة. هنعمل لها انبوكسنج دلوقتي، هنعمل عملية جراحية. ماوس من شركة ايجو Q868 اللي على جنب. السماعة من شركة اركتيك G8100. ده جديد، ده ما كانش مطلوب. ده ايه ده؟ ماوس باد. حلو تمام. نيجي بقى الوحش اللي احنا اصلا عاملينه النهارده عشان كيبورد من شركة لارخص. نعمل له انبوكسنج يلا. هو المفروض ان الكيبورد فيه منه 3 الوان، بلو ريد ويلو، بس اللي انا وصل لي الاحمر. كيبورد مسمارين خفيف، كيبورد بلاستيك، في قواعد هو الكيبورد مش ميكانيكال، بس كأداء صوتي بالنسبة للزرار المرفوعة لا حلو. خلي الكيبورد دلوقتي على جنب ونفتح بقية الحاجات. دي في الموسفات، دي السماعة G8100. معاه كونفرتر نايس، دي حاجة حلوة. ده كونفرتر يخليها تشتغل على الموبايل، وده كده تشتغل على البي سي. تمام. ودي الكنترولر بتاعها، ده المايك اوف والمايك اون، وده تعليق وتطويل الصوت. تمام. نطلع بقى السماعة نفسها، نجيب الوحش. زي ما انتم شايفين السماعة حجمها كبير وحلو. الكوشنز بتاعتها تمام من جوه ماشي تمام. كوشن جلد، وفي حتى هواية من هنا، فدي حاجة حلوة. تمام كده يبقى في تهوية. والسلك هنا سلك معمول من فبر حط عليه يعني حاجة عاملة زي القماش كده، ده حاجة حلوة. وحتى السلك معاه لزق عشان ترمي تمام كويس جدا. تمام. ادي المايك برضو كواليتي تمام، شغالة وضعيف شوية. سماعة كده بلاستيك كلها تمام، نجرب زيادة طول بتطول تقصر. تمام. نيجي بقى لآخر حاجة نعمل لها انبوكسنج اللي هو الماوس.
وده انا مكنتش عامل حسابه بصراحه، يعني اللي هو بس طلع حلو. فاحنا نشوفه بقى كده، نعمل انبوكسنج. ادي ماوسنا الايجو كيو 68. الماوس حجمه اكبر مما تخيلت بصراحه، ودي حاجه حلوه. الماوس بيجي بكام؟ ادي 1 2 3 4 5 6 زراير 7 بالله. تمام. الماوس كماسك جديد، لا ماسكته حلوه جدا واخد حجم الايد كلها، ودي حاجه حلوه. تمام، نجرب بقى الحاجات دي على الكمبيوتر. وكده الكيبورد معانا، يعني الكيبورد كتابة حلو جدا، كواليتي، وبينور. النور بتاعه نور احمر، يعني الاضاءة بتاعته، يعني ده حاجة حلوة ان هي الاضاءة باينة اصلا في النور. فكرة ان الاضاءة باينة في النور دي حاجة حلوة جدا. وفي زرار الفن ده طبعا الحاجات المالتي ميديا كلها عندك في الإفيهات هنا، بدل انت يبقى في زراير زيادة ليهم. خلصنا كده الكيبورد، نيجي بقى للماوس. الماوس ايجو، حجم الماوس كويس جدا. الماوس بيجيب 3 و4 شريحات للدي بي اي، بيجيب 800 و1200 و1800 و2000 و2400. تمام. ودي البادة اللي جاية معاه، هي البادة صغيرة بالنسبة للبادة اللي عندي، يعني أنا البادة اللي عندي اللي هي بادة ريزر، بس هي متوسطة يعني بادة ريزر. الماوس حركته حلوة جدا عليها، وغير الدي بي اي بتاعه بيتغير كده بيقل. كده الدي بي اي قليل جدا، كده بنزوده كده على دي بي اي. الماوس بيتحرك بطريقة سلسة جدا، حجم الماوس في الايد كويس جدا، السندة بتاعت الصباع ديت فارقة. فيعني كماوس كواليتي الماوس جدا حلو. شعار كلمة ايجو محطوط، فدي حاجة حلوة. خلصنا الماوس، نيجي بقى للسماعة. السماعة زي ما احنا شايفين بتنور احمر زي الكيبورد، دي حاجة حلوة وتحسب ان الاتنين بقى عاملين زي الكوليكشن مع بعض. السماعة بتنور احمر من هنا، تمام. المايك برضه بينور زيها، تمام. حجم السماعة حلو جدا بالنسبة لحجمها، يعني بالنسبة لتمنها السماعة اصلا عاملة 140 جنيه، فده حاجة حلوة. كحجم كواليتي في كوشن هنا برضه، دي حاجة تحسب لهم برضه ككواليتي في السماعة. السماعة كلها بلاستيك. دلوقتي السماعة ككواليتي صوت، السماعة مديك بيس حلو جدا جدا بالنسبة لسعرها، والصوت باين، يعني هو مش أجمد حاجة بس الصوت حلو جدا ومديك بيس حلو. تمام. بالنسبة للكيبورد في حاجة تاني برضه عرفتها. الكيبورد انت ممكن تغير الإضاءة بتاعته عن طريق ان احنا ندوس على زرار الفين، تمام. ندوس على زرار فانكشن اللي هو الفين، تزود وتقلل في الإضاءة بتاعته، تمام. وفي برضه حاجة إضافية تاني، إن عندك زرار الويندوز بتدوس على الفين وتدوس عليه بيقفل زرار الويندوز بحيث إنك بتلعب ما يخرجش من اللعبة لو دوست على زرار الويندوز بره، ودي حاجة برضه تحسب للكيبورد بالنسبة لتمنه، تمام. هو عامة في حاجات زيادة أنا اكتشفتها مع تجربة الكيبورد على مدار اليوم. اللي عندنا في سيستم للإضاءة، بندوس على زرار اف ان مع زرار برنت سكرين بيبتدي ينور ويطفي بسرعة قليلة. لما بندوس على زرار اف ان وزرار اللي هو البوز بريك بيبتدي ينور ويطفي بسرعة أسرع مني. ودي كده كانت الحاجات الزيادة اللي أنا مقلتهاش في الفيديو، ونرجع للفيديو تاني. الكومبو ده كله على بعضه، الماوس والكيبورد بالسماعة عامل 250 جنيه من خلال كومبو ستيشن دوت. صفحة هتلاقيها موجودة على الفيسبوك، يعني ربنا يكرمهم. الحاجة بتاعتهم حلوة، كواليتي الحاجة وصلالي كويس، والسلي في 4 أيام من بعد ما طلبته. احنا حاليا في وضع الكورونا والحظر،
فكتوصيل خد 4 أيام بس. هي الفكرة بس. وبالنسبة للحاجة أنا شايف إن الحاجة حلوة جدا بالنسبة لسعرها وتمام. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتعمل شير وسبسكرايب عشان يوصلك كل جديد، وسلام.